سلام، معكم هبة. ان شاء الله تكونوا كامل بخير. مرحبا بكم في لاشين ديالنا The A Family des Aides dans une nouvelle vidéo. لا فيديو اللي كنت وعدتكم بها وقلت لكم كي يبقاو لي كلكو جوغ على عرسي ان شاء الله نديرها لكم. العرس اللي شفتوه والتصديره اللي شفتوها كامل سيتي عرسي انا وعرس راجلي في لا فان تاع ديسمبر، معناتها لا فان تاع ديسمبر باش نروح لداري. دوك مازال ما رحتش لداري. الوغ كنت قلت لكم في الترتيبات الاخرانيين كامل تاع تخوسو ندير لكم القائمه الاخيره، نشوفوا النوتي هكذا. سورتو البنات اللي بداو يجهزوا دوكا، على بالي بلي راكم اوكين ايدي واش تدو. دونك درت لكم هاد لا ليست باش تعاونوا بها روحكم. نبداو لا فيديو بلا ما نطولوا بزاف. اول حاجه نبداو بها هي حوايج التصديره. هنا درت لكم كل حاجه وحدها، معناتها كل حاجه في لا كاتيجوري تاعها. تصديره، حوايج الدار، حوايج الخرجه، لي كوزميتيك، المكياج. مي سا فو با دير كو تو اوبليجي تسويفي لوردر اللي درتو لك انا، معناتها ماشي انا درت لك قائمه بديت لك بالتصديره معناتها لازم تبداي بهاد الحوايج. نو، وقت ما قدرتي، وقت ما لقيتي لو شوا اللي عجبك برا، وقت ما حبيتي نتيا تبداي. دونك انا درت لك جوست لا ليست في لا كاتيجوري تاعها، وانتي دبري راسك تحبي كتبيهم وبداي الحاجه اللي قدرتي والحاجه اللي حبيتي بها ابداي بها. دونك في التصديره واش نلقاو لونسامبل ولا غوب ولا لا غوب دونطري. لونسامبل ولا روبا تدخلي بها تكون بيضه ولا بيج ولا غوز ولا حاجه تكون كلار تدخلي بها. هنا دوك في لا فيديو نكتب لكم كلش. نلقاو الكراكو، البدرون ولا القويط، لا غوب كابيل، البلوزه ولا لي توني تراديسيونيل الاخرين، بنوار تاع سطيف ولا كاين بزاف. لي كافتون، هنا لي شوز لي لا ماجوريتي يشروهم. لا روب بلانش تكريوها، و لا روب سواري تاني. لو كافتون اللي يديروا تصديره في لا سال ديالهم، كاين كيما انايا درت. كاين ان كافتون جابوه لي في المهيبه تاعي، ان كافتون سامبل هكذا درتو في الحنه ديالي. وهنا نورمالمون كل حاجه تكون بلي شوسور ديالها وبلا بوشيت تاعها وبلي زاكسيسوار تاعها الى اخره. مي ما كاينش اوبليجي تلبسي كل حاجه بصباطها وكل حاجه بلا بوشيت تاعها وكل حاجه بالذهب ديالها. نو، كيما انايا كاين ميم دي توني اللي لبست 3 توني بلا ميم شوسور، شغل سيتي اون شوسور تتلبس معاهم كامل. دونك لبستها معاهم. لي بوشيت ما شريتش كل توني، شريت لها لا بوشيت تاعها. كاين اللي شريت لهم لي بوشيت ديالهم واحد 3 ولا، والباقيين زوج ولا مش عارفه انا 3 واحد اخرين. شريت وردات زعما باغ اكزومبل كيما لا روب كابيل، شريت ورد هي درتها اون غوز كلير، شريت لها اون غوز ورده في الغوز كلير. دونك واحد اخرين تاني شريت ورده حمراء بولا روب سواغي باسكو كانت حمراء. وشريت شنو تانيك ورده بلونش ما نش عارفه لواش ولا غنسيت. شريت تانيك ورده بلونش لون اوتر توني. دونك ما شريتش كل لبسه بلا بوشيت تاعها. شريت ورده ورفت ورده في يدي هكذا برك باش ما تبقاش يدي فارغه. لي زاكسيسوار كيما قلت لكم زعما باغ اكزومبل لي زاكسيسوار تاع لا روب كابيل باينين. لي زاكسيسوار تاع الكافتون وتاع الكراكو هاد لي شوز سي ذهب وتكون عندكم اون باغور تقدروا تلبسوها مع بليزيور توني مع لا روب سواري تاني. دونك ماشي زعما شاك توني لازم لها لاكسيسوار تاعها ولازم لها لا كورون ديالها ولازم لها باسكو يستقام لكم بزاف غالي. الوغ ما تبعوش هاد لي شوز، شوفوا الحاجه اللي تلقاوها ابري ماشي اللي تلبسوها خطره وما زيدوش كامل تلبسوها. ودوك نروحوا للمكياج. اول حاجه نبداو بها هي لو فون دو تان ليكيد، ان فون دو تان كومباكت، بودر كومباكت، اون بيبي ولا اون سي سي كريم لي جون اللي يحبوا حاجه خفيفه، écran total, une crème de jour ou une crème de nuit, les palettes كيما تحبوا نتوما، سامبل، شارجي، ايريزي، مات اللي تحبوهم. انا نعطيكم العفسه هذه الاسم وانتم شحال تدو ولا واش تدو دبروا راسكم. برونزر، هايلايتر، اون باليت تاع لي سورسيل ولا تاع الحواجب ولا لي كريون ولا هذوك شغل لي بات تاع الحواجب كيما تحبوا. كاين ان لارج شوا تاع هاد لي شوز كونسيرنون الحواجب. ايلاينر، لي روج ا ليفر، ماسكارا، انتي سيرم، لي فيرني، ان لو تاع لي بانسو.
انا هاد لي شوز لا ماجوريتي ولا نقدر نقول بريسك كلش، نقدر نقولوا كلش شريتهم عند كاليكسا كوزميتيك باسكو يعجبوني تما يسون جونتي اكيون ما عباليش علاش نرتاح لهاديك لا بوتيك بزاف. او ميم طون عندهم عفايس شابين وعفايس اوريجينال، كي نشري عندهم حاجه اوريجينال 100%. دونك تحبوا كي نروح عندهم هاد الايامات باسكو راني موليه نشري كلكو تروك، تحبوا كي نروح لعندهم نصور لكم كامل واش عندهم ويديروا لا ليفريزون الكامل للولايه، نصور لكم كامل واش عندهم كوزميتيك ومكياج وانتوما بعتوا لهم في لاباج تاعهم ويديروا لكم لا ليفريزون، ولا تروحوا لعندهم كيما تحبوا. الا حبيتوا نصور لكم قولوا لي، ولا ما حبيتوش نورمال. واش قلنا تانيك؟ لي لانجات ديماكيانت، تحبوا لي لانجات ولا تحبوا؟ انا ديت لانجات تاع نيفيا وديت هذاك اون كريم ديماكيانت تاعهم فوالا. لو ميسيلر ولا لو تونيفيانت. لو ميسيلر مليح هذاك تاع فينوس. او ميسيلر ديماكيانت يديماكيكم en même temps. استناو باسكو كتبت في ورقه وانا نقرا لكم. بيوتي بلانتر، هايلايتر قلناه، كونتورينغ، فيكساتور، فوسيل. لي فوسيل تحبوا تدو وحده ولا زوج تخلوهم ماشي جامي يجيكم عرس ولا شي حاجه. لا بودر ليبر اللي ولاتني اللي هضرنا عليها سيتي اون بودر كومباكت، ودوك هادي لا بودر ليبر سورتو اللي عندهم لا بو غراس. بوم ا ليفر، بريون ا ليفر اللي يحبوا لي بريون ا ليفر. لي كريون تاع العينين يكون نوار وواحد اخرين كاين بلو كاين فيردو كاين بزاف هذوك لي كولور شابين تاع العينين وتاع شفارتين لي تراس ليفر. برايمر سورتو كيما قلت لكم لي جون اللي عندهم برايمر سورتو لي جون اللي عندهم لي بور محلولين بزاف واللي عندهم لا بو غراس كانا باسكو يماتيفي لا بو. لي غليتر هذوك لي عفايس لي بريونتي ويحطوهم فوق العينين بزاف شابين هذوك. ودوكا ندوزو لي كوزميتيك. اول حاجه نبداو بها هي لو شامبوان ولا بري شامبوان، الماسك، زيت ولا سيروم كيما تحبوا، لي جل دوش ولا لي كريم دو دوش. هادو لو نومبر تاعهم شحال تدو كيما حبيتو. هي دو بريفيرونس تدو حاجه من كل عفسه باسكو ابري تكرهوهم. باسكو ميم انا مع الاول ديت بزياده بعد ما كدبش عليكم وليت نوتيليزي فيهم، قلت خلي ندي عفسه حاجه ومن بعد موراها نزيد نشري. مي كاينين دي كا مالوغوزمون وين تقولك ندي بزياده باسكو الناس اللي تروح لهم عند سي دي جون اللي عندهم دي بروتوكول. بالك مام راجلها عنده دي بروتوكول تاع ما سا سفي با نقولو شري ليه في 15 جور الاولين ولا في السمانه الاولى، ولا هي حاجه نورمال في الصح. مي لا غالب كاين دي جون عندهم دي بروتوكول دونك اوني اوبليجي نتعاملوا معاهم كيما هما يخمو لا غالب. دونك اللي تحب تشري بزياده باش ما تقولوش شري لي ابري في لي بروميي جور تاع واحد تشري بزياده. مي دو بريفيرونس تشري حاجه باش موراها تبدلي وما تكرهيش من لا شوز اللي شريتيها. دونك قلنا لي جيل دوش و لي كريم دو دوش، لي باش لي كوربوريل باش تيدغاتيو لو كور ديالكم ولا اون كريم هيدراتونت تاع لو كور. فازلين انا بزاف نحب هذيك تاع 10000 هايله بزاف. هذيك تاع 10000 نشريها ونخلط لها هذاك لو لي تاع فيكتوريا سيكريت، هذاك لو لي بارفومي تاعهم تولي بزاف هايله. الاخر تاع التالك بواط ولا سي دي بواط فوالا سي دي بواط تاع التالك. ماسك بور لو فيزاج، غوماج اوسي. لي قلت لكم لي غام اللي يعجبوني سي تاع فينوس لوريال، هاد لي دو اللي يعجبوني. وكاينين دوطخ مارك ملاح، كاينين دوطخ مارك ميم دي مارك الجيريان كيما الي سيتو ملاح كش اختار نهضر لكم عليهم. لي ديودورون، les serviettes hygiéniques, les bondes, les cotons-tiges, les petits parfums هذوك تاع الساك اللي كنت وريتهم لكم ديجا في لا فيديو تاع لي كوزميتيك. لا فيديو تاع لي كوزميتيك قلت لكم نعاودها لكم ان شاء الله. دونك لي بتي بارفان تاع لي ساك هذوك، دونتيفريس، لي بروم تاع لو كور تحبوا تاع فيكتوريا سيكريت ولا تحبوا تاع ايمانويل جين. تاع فيكتوريا يديروا 280 بالك موان من داك تلقاو موان من داك تلقاهم بلوس. تاع ايمانويل جين يديروا انتر 70 حتى ل 100,000. بروتيكتور تيرميك، انا البروتيكتور تيرميك اللي ديت تاع نيلي، كاين تاع نيلي كاين تاع لوريال تانيك مليح. مي نيلي ناقص على لوريال. بروتيكتور تيرميك سي شغل سي ان سبراي ديروه في شعركم قبل ما تليسيوه ولا قبل ما تجبدوه بسيشوار باش ما يندوماجي لكمش السخانه هذيك ما تندوماجي لكمش شعركم. على اسمه بروتيكتور تيرميك. لويل ابري ايبيلاسيون
هذاك الزيت ما بعد النتف. كاين تاع اليس دير وقيله 15 ميل ولا 12 ميل ولا ماشي غاليه بزاف. لي ديماكيون كنا هضرنا عليه. اود كولون، سوليوشن بور لونتي، سبراي دي ميلون. كاين هذوك لي سبراي تاع كيما نديت تاع نيفيا تاني خطا نوريه لكم. دوك راني نهضر لكم برك مي ابخي نوري لكم كلش. هادو سي دي سبراي ديروهم كي يكون شعركم مشمخ، شغل جايين رطبين هكذا ويسلكوا لكم شعركم فاسيلمون، شعركم يديميلا فاسيلمون. ديسولفون، التاي كريون تاع الماكياج هذاك نورمالمون مع لا كاتيجوري تاع الماكياج، معليش رونجمون ميك اب تاني مع لا كاتيجوري تاع الماكياج. لي زويل ناتوريل، الزيوت الطبيعيه اللي يحبوا يديروا لي بان دويل اي تو. كاين اوسي ان تريك هضرت لي عليه هنا بوني سو انستغرام، سي هادي وراتهولي من بعد جوست تحط لا فيديو نحط لكم ستوري في انستغرام ونوريه لكم. اسمو براش كلينر تاع ريفولوشن. شغل كيما الفيكساتور، شتو الفيكساتور كيفاش جاي؟ هو برك سي ان ليكيد ينيتوايي لي بانسو، شغل تبشبشوه في لي بانسو وتحكوهم ويتنيتوايو ويولوا يشعلوا. هي دارت اون ستوري ديجا راهي فلا اون تاعها، ورات كيفاش نيتوايات لي بانسو تاعها ولاو يشعلوا بزاف. عجبني دونك اللي تقدر تديه في تروسو تاعها تديه تنيتوايي به لي بانسو تاعها. دوكا ندوزو الملابس الداخليه. اول حاجه نبداو بها هي لي زونسامبل اللي فيهم لي سوتيان و لي كولات تاعهم. دو 3 يكونوا ان دانتيل والباقيين دوهم ان كوطون. دو 10 لي كولات اللي يكونوا ان كوطون باش تكونوا فيهم اليز. مينيموم دو 10 باش تبدلوا كوتيديانمون. دو لي نويزات، لي نويزات كاين ان ساتان، كاين ان كوطون وكاين ان دانتيل، دونك نتوما كيما تحبوا. لي بورت جارتيل اللي ما تعرفش سي كوا لي بورت جارتيل كتبي في جوجل باك يخرجوك سي كوا لي بورت جارتيل. انا دياولي شريتهم في ساحه شهاده انتيما، لا بوتيك انتيما نورمالمون جايه في ساحه شهاده. ليسونسيال شيت عندهم لي بورت جارتيل تاوعي، شيت اون نوار وشيت اون بيج، كاين تاني كون روج شابين وشيت عندهم تانيك هادوك لي با يقولوا لهم لي با فيلي، هادوك شغل نوار فيلي، شغل فيلي بزاف شابين يتلبسوا في الدار ايتو. دو لي با تانيك نوار وبيج وهادو ما فيلي اللي قلت لكم عليهم. لي مايو، لي جون اللي يلبسوا لي مايو في البحر، دو ولا اون بياس. بوركيني البنات اللي متحجبات ويعوموا دو بوركيني تاني. دو لي فوزو رقاق هادوك تاع الدار الخفاف كامل. لي ديباردور، لي تريكوت بو، دو هادوك لي زانسامبلي فيهم ديباردور والشورت ديالهم، ولا تحبوا هادوك اللي فيهم الديباردور والكالسون تاعهم. دونك هادو كاين ديت هكذا كيما وريت لكم لا ديرنيير فوا. نورمالمون سي تو. كونسيرنون لي با دو كيما قلت لكم لي با نوار و لي با بيج، دوهم لي با كامل طوال و لي دومي با قصار. دونك نتوما واش تحبوا. بوغ لي سوفيتمون نورمالمون هذا ما كان. ودوك نروحوا الحوايج تاع الدار. الحوايج تاع الدار الجبب تاع الشتاء تاع الصيف، كاين اللي يكونوا طوال وكاين اللي يكونوا قصار كيما تحبوا. لي بيجاما بول وبونطالون تاعهم، الخشان والخفاف، الخشان تاع الشتاء والخفاف تاع الصيف. دو معاكم تانيك دي روب يكونوا شابين، دو بريفيرونس يكونوا لي جو سوا مع الجونو ولا شويه تحت جونو ولا ميني ولا كيما تحبوا نتوما، واش كل وحده وكيفاش تلبس. دو 3 ولا تاع ضياف كي يجوكم ضياف لداركم، مش عارفه تكون عندكم كيش سبه ولا. دو بريفيرونس توجور خذوا معاكم دي روب في تروسو تاعكم باش تلقاوهم تلبسوهم، ولا لبسوا جبب يكونوا شبان. دو 3 لي فوزو تاع الشتاء و3 تاع الصيف. دي شورت تاع الدار. لي شوسات قاچر، بانتوفات دو كيما تحبوا 3 ولا 2 ولا قلت لكم انا نقول لكم الحاجه ولا نومبر دبروا راسكم. كاين اللي يحبوا يدوا لي صابو هذوك تاني، كاين يحبوا هذاك لي صابو تاع ليله الدخله وهذوك لي شوز. انا ما ديتش مي تحبوا تدونا نقول لكم. دو تانيك معاكم لي نورمالمون نقولها لكم قبيله مي معليش. هذوك لي فولار كاري، فولارات هكذا كاري، انا شريتهم في ساحتو هذا 5000. فولارات كاري نورمال طموا بهم شعركم، سورتو كي تدخلوا كوزينه يتو باش ما يطيح شعر فوق الماكله. دونك دو معكم فولارات ولا هذوك لي بوندو، مي دو بريفيرونس فولارات باش يطموا لكم كامل شعركم، باسكو لي بوندو شتو من لور شغل ما درنا والو. انا ديت معايا تانيك دي بتيت روب جايين مع جونو سوا هذوك اللي يجو كامل كوطون، يجو مزيرين على الكور، يديهم طوال
تاع شتا بوكو بلوس ديت، يديهم طوال ويجو مزيرين على الكار. بون شوفوا لا فيديو تاع لي روب اللي ديتهم معايا في جازي، تشوفوهم ديت وحده غرينا وديت وحده نوار، نلبسهم في الدار. جو سي با هكذا بالك زعما نديرلو كشعشعه ولا زعما نلبس له عفسه مسقبه. دونك ندو هاد لي شوز تانيك ملاح تحسوا روحكم هكذا شويه شابين وكامل، ماشي غير الجبب وبيجامات وكامل، نبدلو شويه. نورمالمون سي بون هكذا. المهم انا راني نقول لكم على حسب واش شفيت ديت واش كنت نكتب تاني كي كنا نرتب ويتو. الا نسيت كاش حاجه ولا قولوها لي باش نكتبوها لتحت في البروميير كومونتير كامله، هكذا كي الوحده تقرا اون سي جامي سينا كاش حاجه نفكروها لتحت. ودوكا ندوزو الحوايج تاع الخرجه. في الحوايج تاع الخرجه نسحقوا لي جيلي خفاف وخشن تاع الصيف وتاع الشتا، طوال ولا قصر كيما تحبوا نتوما. لي بونطالون كاين كلاسيك، لي بونطالون كلاسيك، كاين لي بونطالون اون جين، لي بونطالون اون لان تكونوا فيهم اليز. كاين تانيك لي بلازر، تحبوا تشروهم تانيك شغل لانسامبل كومبلي، بلازر بالبونطالون ديالو كامل. لي جوب كلاسيك قصار طوال كيما تحبوا. لي شوميز و لي او يكونوا شبان. لي بول خشان تاع الشتا، لي سوبول اللي يكونوا اون كوتون. وشنو كانا لي ليكات ولي او العفايس اللي تخرجوا بهم برا. لي او اللي يكونوا دومي سيزون شويه شويه كي يكون الحال ما بارد ما سخون. دو دي غوب اللي تروحوا بهم للبحر، والعفايس اللي تانك يديروا حجاب ويلبسوا لي غوب في الصيف ايتو. كاين شوا كبير تاع لي غوب في الصيف. مونطو، تحبوا مونطو تاع الكاشمير ولا تحبوا دوك لي دودون تاني كيما تحبوا. وشنو تاني، عبايات تاني انا ديت ثلاثه عبايات كيما قلت لكم. ديت دودون تاني. دو لي كومبينيزون انا ديت وحده كومبينيزون، ديت وحده تاع الصيف برك. لي غوب كورت تاني قلت لكم اللي هضرت لكم عليهم قبيله، ما تحبوا تاع الصيف تحبوا تاع الشتا. وشنو تاني، الخمارات ما تنساوش. كنت حابه كش خطر ندير لكم هكذا فيديو نوريكم لي كولور تاع الخمارات اللي ديتهم، ما جاتش لوكازيون. كاني مع القرايه هكذا مانيش كامل الحق والله. لي شوسور سواري، لي باسكيت، لي شوسور دومي طالون اللي يخرجوا بهم، لي اسكاربان، لي صندال، لي بالغين. كان عفايس انا ما ديتهمش معني نقولهم لكم، اللي تحب تديهم ديهم لي اوغ هذوك لي بوت هذوك تاع الاسكا تاع الثلج. كيما قلت لكم لي بوت تاني شي باسكو قلتهم. لي شوسور كلاسيك انا ديت وحده برك، اون سول شوسور كلاسيك. ليسونسيال درت لكم اون فيديو تاع لي شوسور اللي تحب تشوف pour plus d'informations تروح تشوف الفيديو هذيك. لي ساك كيف لي ساك ادو، لي ساك اما، لي ساك هذوك صغيورين كامل شغل فيهم سلسله هكذا وترفدوهم. المهم كيف مام لي ساك درت لكم اون فيديو واش ديت كامل. لي بوشيت، لي بورتموني، هاد لي شوز كامل داخلين في اسمو في لا فيديو هذيك تاع لي ساك اللي درتها لكم. لي اكسسوار، نواظر، الساعات كيما تحبوا. ان توكا ماذا بيا تاني ندير لكم اون فيديو تاع لي اكسسوار اللي ديتهم، مي كيما قلت لكم كاني مع القرايه ومع لا بريسيون مع لي بريباراتيف الاخرانيين تو والله ماني نلحق. ان توكا اني نقول ما نعرف، اني نقول كي نكون في داري نعود ندير لكم بيان ونكون اليز وما نعرف. ما برومي لكم والو، مي نسيي ندير مو ماكسيموم باش نوري لكم كلش هكذا باش تكون الحاله بلو كلير. فوالا نورمالمون سي تو. دوكا ندوزو لي تروك تاع الدار. العفايس تاع الدار سي سرابط وهاد لي شوز. دونك اول حاجه نبداو بها سرابط كيما قلت لكم. كنت درت لكم اون فيديو عليها ديجا، انا هكذا كنت حابه ندير لكم اون فيديو على شاك حاجه اللي تكون امبورطونط كيما سرابط، صبابط، لي ساك، هاد لي شوز. ابخي ندير لكم اون ليست تاع الجهاز اون جينيرال. اللي تحب حاجه بلو ديتايي تروح تشوف لا فيديو باش تعرف واش شريت وين شريت اكسيتيرا. دونك كيما قلنا سرابط درت لكم لا فيديو تحبوا تشوفوا شريت كامل. لي سورتي دو بان شريت اون سورتي دو بان ليا وليه تاني وريتهم لكم في لا فيديو تاع لي كادو اللي ديتهم له. لي طابي تاع لا سال دو بان وريتهم لكم تاني في لا فيديو تاع الفراش. هذاك لانسامبل تاع لا سال دو بان، هذاك سيرفيس كومبلي
تاع اللي يرفد صابون ولي بروسات دون سافون ليكيد اي تو. ديت غيدو تاع سال دو بان تاني كنت وريتهولكم في لا فيديو تاع الفراش. دوكا ندوزو لي تروك تاع الدار اللي يتحطوا في لي شامبر في صالون الى اخره، فراش اكسيتيرا. اول حاجه هي اون سيري تاع لي فاليز. وريت لكم اون فوا لا سيري تاع لي فاليز ديالي في انستغرام، ميم وريتها لكم في يوتيوب. نحطها لكم تحبوا في بوبليكاسيون. ان درا تراديسيونيل تقليدي وريته لكم في لي ديتو انا، سيتي تاع خالتي ما شريتوش انا باسكو غاليين. ديت تاع خالتي بزاف شباب ووريته لكم في لا فيديو تاع الفراش. ان كوفرلي تاع لا نوي دو نوس، اون كوفرتور تكون اون كوفرتور دو كاليتي، اون كوفرتور تكون خفيفه، اون كويت، les housses de couette, les paires de draps اللي كنتي وراجلك ولا تحبوا تاني كدو تاع اون سول بلاص. on sait jamais يجوكم ضياف ولا mais vous n'êtes pas obligé. ريدو كاش ريدو لي فناتر اللي حبيتهم، لا شامبر ديالكم برك ولا لو ريست تاع الدار. انا ديت لا شامبر ديالي وديت الكوزينه، ولي دو شامبر اللي قعدوا قال لي هو يشريهم، دونك شريت غير زوج. المخايد هاد لي شوز كنت وريتهم لكم كامل في الفيديو تاع الفراش، لي ديسوندولي، لي طابي، هاد لافايس تاع الكوزينه تاع سال دو بون كنت وريتهم لكم كامل في اسمو في الفيديو تاع الفراش. في الفيديو تاع الفراش تاني كنت نسيت باش نوريكم هذاك طابي اون فورور، هذاك البلون لا توندونس تاني تحبوا دو واحد. انا ديت واحد داير لا ماجوريتي تاع لي فيديو كامل نصورهم فوقو. ودوكا ندير لكم قائمه تاع لي شوز اللي ما لازمش تنساوهم. ليسا انا ليسر ديالي كنت هضرت عليه بليزيور فوا في انستغرام، شريتو عند كاليكسا. تحبوا كيما قلت لكم ندير لكم بوبليكاسيون ولا باسكو ما لقيتش لوكازيون كاش نهضر عليه وحده، مي الا حبيتو قلت لكم ندير لكم فيديو نروح عند لا بوتيك نصور لكم كامل واش عندها وناكد لكم على لي شوز الملاح اللي شريتهم عندها. سيشوار الحديد فيغ باسي، اون ماليت تاع لي بيجو وين تحطوا لي بيجو تاعكم، مشاطي تاع هادوك فيبا ولا واش اسمهم، ومشطه تاع سيشوار وكامل، بروس ا دون، بان دو بوش، هاد لي شوز نورمالمون في تروك تاع كوزميتيك دونتيفريس ولا العفايس. لي زاكسيسوار لي زاكسيسوار دوك نقول لكم كامل واش ديت. لي سانتر، لي اوس دو فيتمون. بون ما تنساوش تانيك ديروا لي با سبيسيال تاع التصديره تاع لي با تاع لي صندال اللي سبعتيكم يبانوا فيهم سبيسيال صندال. سوتيان تانيك سبيسيال تاع التصديره ديالكم. لا بواط تاع الخياطه. كونسيرنون لي زاكسيسوار انا واش ديت اون بارور رقيقه تاع الذهب، كنت وريتها لكم ديجا في لا فيديو تاع المهيبه، شريتها في بليده فيها السلسله تاعها والبراسلي، وانا زدت لها مناقش خفاف برك وخاتم ديالها. وشريت تانيك اون غورمات واحده اخرى صغيره رقيقه برك تاع ذهب تاني. كاين تانيك لابار اللي جابوها لي هما وريتها لكم بانت ابان في لا فيديو تاع المهيبه، جابوا لي هما لابار ديالهم. ولي تروك تاع لا فونتيزي ديت لي باك تاع شغل دي باك هكذا فيهم مناقش بزاف، شريتهم عند الياس بيجو كنت وريتهم لكم. ديت لي باك ديت 5 بلس لي باك تاعي تاع ذهب. ديت تاني كان باك فيه 3 لي غورميت عند الياس توجور. ديت خلخال، خيط الروح، وديت سوايع نحبهم دونك شريت سوايع واحد ماشي بزاف واحد 3 ولا. وكاين اللي كانوا عندي تانيك افون. اي فوالا هكذا نكونوا لحقنا لافان تاع هذا الفيديو. الا عجبتكم ديروا لي جيم وابونيو في لاشين تاعي وفي لو كونت انستغرام تاعي تانيك دا اي فاميلي دي زد. اي الا تعرفوا اون بيرسون تحق هاد لا ليست راهي تجهزيتو بعتوها لها الا حبيتو. اي بور اون نوفيل فيديو ان شاء الله. باي.